وده ايه؟ وده الشغل اللي عملناه، ده الشغل اللي يرضي الله ورسوله. تحف ايه؟ تحف فنيه، تحف فنيه. كيلو 330 330 330. صل على الحبيب، صل على رسول الله. طيب عملنا الكفته وعملت قلع الحمد لله وشكر لله، فضل من الله عند الناس. ناس كتير كلمتنا عليها وطلبتها مننا. الكفته البلدي اللي 330 جنيه الصغيره، اللحمه الصغيره مش لحمه كبيره. ما طلعش اقول لك دي لحمه كبيره وتعالى مش عارف ايه وعرض لا يابا، دي لحمه صغيره. 3 دقايق على النار. اهم حاجه ايه؟ تصلي على النبي. هنوريكم بقى الفيديو كامل. صلي على النبي. صلي على رسول الله. دول 3 كيلو منفس. دول ايه؟ 3 كيلو منفس. ده 2 كيلو بوش تحت اهو. ده احلى 3 كيلو لحمه حمرا. ودي اللحمه الحمرا بتاعتنا. النهارده بقى ان شاء الله بامر الله وفضل من عند ربنا هنطلع لكم كل حاجه في الفيديو. الكلابزات اهي عشان الناس تقول ايه؟ الكلابزات فين؟ مش الكلابزات فين؟ بس احنا بنحب نطلع للناس بعفويتنا وطبيعتنا، مش بالشغل بتاع الكلابزات والجوانتات دوت. ماشي؟ صلي على رسول الله. زي ما قلنا لك ايه؟ ده اللي يرضي الله. دي اللحمه الملبسه ايه؟ اللحمه الحمراء قطعناها قدامكم. واهم حاجه اول ما تخش على الجزات تكون دي كده. صلي على رسول الله. قلنا ايه؟ قلنا دولت 3 كيلو لحمه مفرومه حمراء. في حته قرقوشه ولا في اي حاجه لازم تتشال، لازم تتشال عشان المكنه. دلوقتي هنفرمهم مع بعض. وادي البصلتين وادي البصلايه طبعا الفلفل. بص بقى تعالى، ده السر، ده البهجه، ده اللي يدي ايه؟ الله ورسوله. عشان الناس بتقول لك احنا ما تبدلناش بس قدام الناس ومش عارف ايه. اقول لك حاجه، وده الجديد. ده ايه؟ ده الجديد. صلي على رسول الله. صلي على رسول الله. ده اللي يرضي الله ورسوله. ده بتاع البركه. دي المكعبات، دي اللحمه، ده الاصل يا ريس. كل حاجه قدامك. الناس اللي قالت لي انت كل كيلو هتعمل فيه كده، كيلو هنعمل فيه كده بامر الله وفضل من ربنا. كده ورينا الشغل ده. الناس اللي قالت لك مكنه ومش مكنه. ده اللي يرضي الله ورسوله يا ريس. ده اللي ايه يا ريس؟ يرضي الله ورسوله. واهم حاجه ايه؟ صلي على النبي. يشوفنا يصلي على النبي. مش تكسر حاجه لما تعمل تعليق وتكتب الصلاه على رسول الله. بالعكس، ده انا هستفاد وانت هتستفاد. ده قلنا ايه؟ ده الجديد. اهم حاجه الصلاه على النبي. عافيه.
كل عنده كلمه يقولها، بس ده ايه اللي يرضي الله، ده بتاع الصلاه على رسول الله. اهم حاجه بقى يا جماعه الدعكه دي، عشان التوابل تشرب اللحمه ايه، اللحمه تشرب التوابل. صلى على الحبيب. وزاره الاشاكر يابا. اللي الناس ما تعرفوش بقى يا عم حسام، ان انا اصلا شيف خريج سياحه وفنادق، بفضل من الله. جنب الجزاره اخوكم شيف، بامر الله تعالى، بامر الله هنعمل لكم احلى مطعم واحلى مشويات في مصر، بامر الله، بالشغل البلدي، بالشغل اللي يرضي الله. امر الله. اي حد عنده استفسار في اي حاجه يكلمني في التعليق، وانا تحت امركم. ومن تواضع لله ايه رفعه. بس بقى يا عم نور، اهم حاجه تشتغل بمعرفه الله. اللحمه الكبيره، عشان عايز اقول كلمتين، اللحمه الكبيره غير اللحمه الصغيره. يعني ايه بقى؟ يعني ده بجنيه، التاني ب10 قروش، تمام؟ فلما نعمل لكم كيلو كفته من ده، تعالى هنا كده وريني، نعمل لكم كيلو كفته من ده، كفته سوري بلدي مصري اصلي، من اصل الشغلانه ومن اصل المنبع، يبقى ده الشغل اللي ايه؟ اللي يرضي الله ورسوله. صلى على رسول الله. وقبل اي حاجه، بعد ما عملنا كل اللي انتوا شايفينه ده، هنرجع نديها نص وش تاني، وبعد كده هندخلها التلاجة تمسك عشان خاطر يبقى ليها عرق، تمام؟ واللي يرضي الله ايه؟ بنقوله ندخلها التلاجة ونفرمها نص فرمه، او تعالوا معانا نخش ايه؟ النص فرمه. الناس اللي بتقول الفرمه كانت ملبسه، ده البلدي، ده لحمه ملبسه ولحمه حمراء وبوش. الكيلو من ده بيتباع لك ب 1200 وب 1300 جنيه وب 1500 جنيه في اماكن معينه بدون ذكر اسم اي حد. وربنا يبعد عننا الذباب الالكتروني. واهم حاجه ايه؟ تصلي على رسول الله. اللي عنده كلمه حلوه يقولها، ما عندكش كلمه حلوه وفاضي وعايز تتكلم عن الناس، فكك بقى ايه؟ فرمه نص فرمه، بعد كده ايه؟ نرجع نكمل. صلى على رسول الله. ده وده ايه اللي عملناه؟ صلى على رسول الله. هنعمله من صوص وهنصبعه. كل حاجه قدام المشاهد زي ما المشاهد ما طلب. الفيديو هيبقى طويل واستحملونا واتفرجوا ايه عليكم. وما تنساش تعليقك لينا باستمرار محتوانا بالجزارة. صلى على رسول الله. اللهم صل على الحبيب. اهو كلبزات عادي، كلبزات اهي. عشان ايه؟ الناس تقول لي كلبزات، انا مش عارف اشتغل بالكلبزات. زي ما قلت لك احنا ايه؟ احنا ناس عفويه بنشتغل زي الحياه بتاعتنا. صلى على رسول الله. خد يا عم ربيع 310 بالتنظيف. عينينا حق. ده اللي ايه؟ اللي صلى على النبي يكسب. وزي ما قلنا لكم عشان الفيديو ما يطولش، هنقطع من الفيديو ونرجع نوريكم في الايه؟ في الاخر. صلى على رسول الله. صلى على النبي. وده ايه؟ وده الشغل اللي عملناه، ده الشغل اللي يرضي الله ورسوله. تحف ايه؟ تحف فنيه، تحف فنيه. كيلو 330 330 330. صلى على الحبيب. صلى على الحبيب.